أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل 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 للمطففين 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 ويل للمطففين الذين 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 إذا اكتالوا إذا اكتالوا على الناس على الناس على الناس يستوفون يستوفون الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم
كتاب مرقوم ويل يومئذ ويل يومئذ ويل يومئذ للمكذبين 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 ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصال الجحيم ثم إنهم لصال الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم
به كنتم به كنتم به تكذبون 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 ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون كلا إن كتاب كلا إن كتاب كلا إن كتاب الأبرار أبرار لفي عليين لفي عليين لفي عليين كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك وما أدراك وما أدراك ما عليون ما عليون ما عليون وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم كتاب مرقوم كتاب مرقوم يشهده المقربون مقربون يشهده المقربون إن الأبرار إن الأبرار لفي نعيم لفي نعيم لفي نعيم إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك على الأرائك على الأرائك ينظرون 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 على الأرائك ينظرون تعرف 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 في وجوههم في وجوههم في وجوههم نظرة النعيم نظرة النعيم نظرة النعيم تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون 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 من رحيق من رحيق من رحيق مختوم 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 يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك ختامه مسك ختامه مسك وفي ذلك وفي ذلك وفي ذلك فليتنافس فليتنافس المتنافسون متنافسون
متنافسون ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون عينا يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين
آمنوا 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 من الكفار من الكفار من الكفار يضحكون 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 فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك على الأرائك على الأرائك ينظرون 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 على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار كفار ما كانوا يفعلون ما كانوا يفعلون ما كانوا يفعلون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون। दोस्तों, अगर आप भी हमारी उस्मान गनी ऑनलाइन कुरान करीम एकेडमी से कुरान करीम और दीगर इस्लामी तालीमात सीखना चाहते हैं तो हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर, स्काइप और हमारी ईमेल से हमसे रब्ता कर सकते हैं। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और घंटी के बटन को भी दबा दीजिए ताकि आपके पास हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। और उसके साथ साथ इस वीडियो को सदका जारिया समझकर आगे भी शेयर कर दीजिए, क्योंकि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है कि नेकी की रग़बत दिलाने वाले को भी उतना ही सवाब मिलता है जितना नेकी करने वाले को। अल्लाह हाफिज़, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो।